بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهارده جايبين لكم طريقة إصلاح لمبة ليد، وطبعا في ناس كتير عملوها قبلنا برضو، بس برضو احنا نعمل برضو اهو. هنا بالنظر كده للدايرة هنلاقي هنا في الدايرة عاملة محروقة، هنطيرها كده اهي. ظهر عندك كده طرفين موجب وسالب، فهنجيب الزير والمكوى ونلحم الطرفين دول في بعض، وان شاء الله تشتغل مع بعض اهوت ونجربها ان شاء الله. ادي الازير وادي المكوى. في ناس تقول لك طب لو ما فيش ازير اعمل ايه؟ ممكن حضرتك تجيب دبوس دبوس من اللي هو بتاع التحجيبه ده وطرحه، تمام. وبيقوموا مقاطعين حته منه ولازقينها بامير على الطرفين دول، برضه شغال تمام، مفيش اي مشكله. احنا بنحط الزير اهوت، ده متوفر الزير خلاص، وبعدين دي هتعيش. وفي طريقه تانية برضه ان شاء الله هعملها لكم، في مقاومه كده نحطها، ده بيطول شويه في عمر اللمبه. مقاومه بتحطها كده، احنا لحمنا الطرفين في بعض اهو، تمام. وان شاء الله نجرب اهو مع بعض. ثواني اهو، نوصل الفيشه اهي، اشتغلت اهي، والحمد لله اشتغلت تمام. وطبعا مش هقول لكم على السبسكرايب واللايك، وان شاء الله يصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع تحيات الشرقاوي لخدمات الكمبيوتر واللابتوب.